انت مين يالا؟ مين اللي عمل فيك كده؟ ناس خطفوني وجابوني هنا. مين الناس دول؟ معرفهمش. انت في حد معاك هنا يالا؟ لا. وانت يالا؟ انت انت عايز توصل لايه؟ قول لي وانا هساعدك. عايز اوصل لحاجه مهمه، والحاجه المهمه دي معاك انت. هياخدها بالذوق ياخدها بالعافيه. انت كده هتخليني ازعل منك، ولا زعل وحش. الحاجه دي تخصني انا بس. الحاجه دي تمنها غالي قوي قوي، ومش انت اللي تستحقها. انت طلعت غبي، ما بتعرفش تفكر، وما عجبتنيش عشان عايز تاخد حاجه مش بتاعتك. والواد اللي مخطوف ده انا اللي جايبه هنا، عشان انا حاطط لك طرف خيط عشان تيجي المكان في نفس التوقيت اللي انا عايزه. واللي انت ما تعرفوش ان المكان ده مقفول بقاله فتره طويله، ومفيش اي مخلوق يقدر يهوب ناحيته. وانت جالك الجرأة انك تقرب هنا، يبقى تستحمل. طب بص بقى سابع الليل، انت اولا انا معرفش انت مين، ثانيا انا جيت المكان ده برجلي عشان ادور على الحاجه المهمه اللي انا عايزها، والحاجه طلعت معاك انت. فالحاجه دي لا اخدها لا بالذوق يا بالعافيه، وانت اللي هتختار. انت جننت؟ انا جلال السبع، سبع الليل، واللي يعرف يعاديني يوريني. يبقى انا كده عداني العيب. حلو قوي قوي المشهد اللي انتوا عملتوه ده، الله ينور. انتوا كده رجاله مش كده؟ على فكره انت اداك عاجبني، وانت كمان اداك حلو. وانت انتوا الاتنين فكرتوا غلط، ما فكرتوش صح، طلعتوا اغبياء. الحاجه اللي انتوا بتتخانقوا عشانها مش حقيقيه، لعبه بتاع عيال صغيره ملهاش اي لازمه. الحاجه اللي بتتخانقوا عشانها اهي، هي دي الاصليه. لكن انتوا تعبتوا نفسكوا على الفاضي، وجيتوا المكان هنا ملكوش اي لازمه للاسف. انتوا اتضحك عليكم. انا حبيت اجي هنا مخصوص واقول لكم ان الحاجه دي تخصني انا بس، لان الحاجه دي دهب تمنها غالي قوي. واوعى حد يفكر فيكم انه يضحي بنفسه عشان الحاجه دي. كنتوا هتموتوا بعضكم علشان ايه؟ ملوش اي لازمه. واسمع يا سبع الليل، انت بتعرف تمثل وادائك عاجبني قوي. اكيد انت عايز تعرف انا مين، بس لينا كلام تاني مع بعض. سلام عليكم.